والدي مرضان، اخذته على الدكتور العظميه بده حصرا طبق محوري، لانه صار معه تورم في اجريه، حاليا ما بيحسن يمشي على اجريه. قام دورت على طبق محوري، رحنا على اعزاز ماشي، رحنا على الراعي ايضا كمان قال عطلان، رحنا ايضا على جرابلس. طبعا هي المسافات كلياتها يعني شيء مكلف صراحه. يعني جبت والدي مباشر على التصوير، والشباب طبعا ما قصروا، الله يعطيهم العافيه، مشكورين جدا. يعني كنت افكر انه ما لقيت بالمشفى الباب بدي اخذه على مشفى ادلب او على تركيا، وبصراحه كلها تكاليف يعني. ونحن بصراحه ما لنا قدره الخاص بكلف يعني. انا باسمي واسم والدي باسم كل المحرر نشكر منظمه الميديا جلوبال اللي قامت بتصحيح هذا الجهاز، قربوا مسافه عين الشباب، الله يعطيه الف عافيه وقويا، ونشكرهم جدا على تقرير المسافه.